اوه هذا تاخر، خل اخابر اشوف وين صار هذا المقطع. طيب الو وين انت مقطع؟ الو وين انت يا حمودي حبيبي؟ وين ما وين؟ ها يلا تعال، وينك وين صرت؟ يلا خل نقطع، خل تعال يلا خل نقعد شوي. حبيبي الغالي، حبيبي حبيبي. عاد شو هذا تأخر عليه؟ اجي حبيبي الغالي محمد، شلونك؟ شلونك زين؟ ماكو عليك. وين؟ يلا تفضل تفضل. ما قدرت احكي بس مال بداية المشهد، بداية المشهد ما بجاسم هاي دراجتك ما تبيعها، ابيعها بس قد فلوسك، قد فلوسك، وانا اريد اشتريها، يلا بيع ب 600 انا قد فلوسي. لا عمي شنو ب 600؟ يا الك 250 يعني 200 بس خل خابر عالم يعني باكولي وهاي. خابر. الو ها حمودي، اشتريت دراجة 600 بالاقساط. لا يابا ما اشتري بالاقساط عمي، كلها نقد نقد، انا كلها نقد نقد والله اعرف. حبيبي حمود الله يبارك فيك حبيبي. قلنا مكتوب عليها الك، قلنا مكتوب عليها الك ونا، قلنا الو ها حمودي، معطتك احمد علي حبيبي، اشتريت دراجة بالاقساط مكتوب عليها لك ونا، مكتوب عليها لك ونا حبيبي الغالي حبيبي. ستة شنو؟ يا حيدر اشتريت دراجة، خلصت الرصيد يا عمي. شنو قصدك بالاقساط؟ انا شنو جدي قدامك؟ لا لا شنو هالسالفة؟ لا حبيبي ما كملت وياك الرفض والله. دراجة اشتريت بس نقد وهاي. ايه؟ لا مو بالاقساط، شنو قدامك الجدي اني؟ حبيبي حيدر بارك فيك حبيبي الله يخليك. يلا بقى يابا خلصت الرصيد، ايش بيك؟ يلا كمل. عبود شو هذا تاخر ما اجى. ها حمود هلا شلون تاخرت؟ شلون؟ استنى شو تاخرت؟ المهم عجبتك الدراجة؟ الدراجة ما عجبتني، شو صوت بيها وما شنو، الموبايل ما اريده يعني. رصيد خلصته عمي، رصيد ياها صار ساعة وتفلشت. تعال بس تعال بس، وين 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 وياك وين؟ ما اريد ما اريد ما اريدك. اوه هذا تاخر، وين هو؟ عجبك الموبايل؟ الموبايل.